السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تنشكر الإخوان ديالنا النظراء، تنشكر الحضور الكريم. الحقيقة الطبعة ديال العلماء الأساتذة سبقوني وخلوا لي مجهود، ولكن الحقيقة غادي نحاول من داكشي اللي قالوا باش قبل البداية أود أن أذكر بواحد الكلمة زوينة، واحد الفكرة كان قالها واحد الأستاذ ديال العلوم السياسية ميشيل ميال في كتاب الدولة. قال بأنه في العلوم الإنسانية عامة والعلوم القانونية خاصة ليست لدينا كباحثين ضمانات ضد الأخطاء. قد نخطأ، ولكن هذه الأخطاء ليست مقصودة، ربما نخطأ. وبالتالي فمن خلال كتاب ألفته مؤخرا سميته ببيداغوجيا المهارات النقدية، توصلت إلى فكرة مفادها أنه لتوضيح فكرة معينة سيكون الأمر أفضل لو طرحنا بشأنها أسئلة، دائما أسئلة. وهنا بغيت نطرح واحد السؤال تفاعلا مع المداخلة ديال الأستاذ الغالي، وهي كيف صمدت الملكية في المغرب؟ لماذا المغرب استخدم استثمارات كثيرة جدا؟ لماذا المغرب بدأ يصنع؟ علما أنه فيما قبل كان المغرب يعتمد على الفلاحة فقط. لماذا المغرب ناجح في كل شيء؟ الحمد لله. هذا سؤال مهم جدا، علما أن الفصل 42 من دستور يوليو 2011 تيقول على أن الملك هو ضامن استقلال البلاد وحوزة المملكة في دائرة حدودها الحقة. وفي الخطاب اللي كان وجهه جلالة الملك أول خطاب 99 كان واعد بأنه غادي يرجع السلطة، وفعلا رجع. كنقول حنا بالدارجة إلا قالها يقد بها. إذا هناك 5 أسرار، إذا بغينا نعرفوا علاش الملكية نجحت في المغرب نعرف 5 أسرار. إذا بغينا نعرفوا علاش الأردن كتربح تنعرفوا بأنه إلا كان مارادونا تنقولوا رابحة، إلا كان ميسي لعبها رابحة. هناك دائما قوة الشخصية لدينا في المغرب. رئيس الدولة اللي هو الملك أمير المؤمنين تيتميز ب5 الحوايج، أو أسباب النجاح الملكي في المغرب 5 حوايج. حنا علاش نضربوا بالدارجة؟ لأن في وقت من الأوقات كنا مع الأستاذ الغالي كنا قررنا واحد المسألة مهمة جدا، وهي النزول بالجامعة من برجها العالي إلى المساحات الشعبية، المجالات الشعبية، باش كل شيء ما تبقاش العلوم السياسية تدرسي في الجامعة. لأن واحد القضية إلا بغيتي تدرس العلوم السياسية خصك تنجح في الإجازة وخصك دير التخصص عاد، ولكن الحمد لله دابا بفضل الأساتذة ولات العلوم السياسية تناقش وتدرس بطريقة غير مباشرة في الفضاءات المدنية الاجتماعية. قلنا هناك 5 أسرار. أولا هو حب الملك لوطنه وشعبه حبا ليس له مثيل. هذه السر الأول. إذا ما كنتيش تحب شي حاجة، إذا ما كانش الحب ما يمكنش تحب واحد الحاجة. فقهاء الصوفية أحدهم قال سمي المحبوب محبوبا لأنه يمنح نفسه لمن يحب ولا يترك لنفسه من نفسه شيئا. تيدوب. هذا هو
إلا ما كاينش تحب شي حد راه ما يمكنش تعطيه. الملك محمد السادس نصر الله يحب الشعب واحد الحب وطني. النقطة الثانية أو السر الثاني هو الصدق في القول والفعل. ما عمرنا سمعنا جلالة الملك كذب علينا من 99 ضوء. ولا غلطوا الإذاعة أو القنوات تاع الجزائر تلقاو الرئيس تكون 700,000 كذبة في الثانية. المسألة الثالثة أو السر الثالث هو الجدية والتأني والواقعية والتشاور. ما يمكنش في المسائل الحساسة والمصيرية دائما تتشاور. وانتم شفتوا مؤخرا في قضية ديال تحيين الحكم الذاتي أنه طلب من الأحزاب الممثلة في البرلمان باش يبداو يديروا مشاورات حول هذا التحيين ديال المسألة ديال الحكم الذاتي. المسألة الرابعة أو السر الرابع وهو قوات الاستخبارات داخليا وخارجيا. فهم إلا ما قدرش نكذب أن ما يقع في الجزائر وما يخطط في ديوان رئاسة الجزائر سيوصل للمغرب، وهذا من قوة الاستخبار بطبيعة الحال تحت إشراف جلالة الملك. النقطة الخامسة هنا واحد المسألة مهمة جدا، وهو أن جلالة الملك محمد السادس يخاف الله. هو الذي أوكله الملك وهو محاسب، ومن أوكله الله الملك أعانه عليه. ملي الله تيعطيك شي حاجة تيعاونك عليها ما تخافش. فهم؟ لكن هناك الصغير راه ما يمكنش نفهموا النجاح تاع المملكة المغربية إلا من الجوانب الدينية. خصنا نعرفوا هذه المسألة هذه. ولذلك تلاحظ واحد المسألة أنه في كل خطاب ديال جلالة الملك تيبدأ بسم الله الرحمن الرحيم وينهي بآية القرآنية يحيطه بدعم ديني. وفي هذا الإطار يدخل من طبيعة الحال تصويت مجلس الأمن على القرار 2797، والذي هذا القرار هذا الإخوان هضروا على المضمون ديال القرار، ولكن أنا نزيد واحد النقطة أخرى مهمة جدا، وهو القصر من حاملة القلم لهذا القرار. يعني النية ديال الولايات المتحدة الأمريكية التي وضعت هذا القرار من هذا القرار، والذي صنع القرار من وجهة النظر هذه اش غادي يلقاو؟ غادي يلقاو بأنه قال الأستاذ بأن هذا القرار 2797 يختلف على باقي القرارات. يعني دار واحد القطيعة على أنه القرارات الأخرى أو هي القرار ديال المقصد الأخير كانت فيه 47 تقريبا فقرة، وهذا القرار 27 97 فيه 14 فقرة ولكن فيه 16 فقرات هي الحساسة. إذن لماذا صوت أو لماذا اعترف رئيس الولايات المتحدة الأمريكية بين قوسين لتعتبر أنا شخصيا بأنه رجل السلام بامتياز، لماذا اعترف بمغربية الصحراء؟ هذا سؤال ما غاديش التصويت بوزير. السؤال شكون جاوبنا عليه؟ تيجاوبنا عليه الإبداع الملكي من خلال الاتفاقية اللي برمها وقع عليها السيد العثماني، ألا وهي اتفاقية طهران بين الولايات المتحدة الأمريكية والمغرب ودولة إسرائيل. وبمقتضى هذه الاتفاقية التزم رئيس الولايات المتحدة الأمريكية بما التزم به من خلال الاتفاقية. وقد يكون ما
التزم به، وهذا ممكن. قد طرحه جلالة الملك في المفاوضات أن يقوم بإنهاء نزاع مفتعل حول الصحة، لأنه لولا هذا العمل اللي قمت به هذاك الوفد أو البعثة الأمريكية اللي صارت على صياغة هذا القرار، ما غاديش تكون هذه التسوية أو النهائي لمغربية الصحراء. هذا القرار راه فيه واحد المسألة ما كايناش، وهي اللي بينا نبغى نفسروها حنا في السبعينات، تيكون بها أنها القصد أو النية ديال الولايات المتحدة الأمريكية من خلال هذا القرار. هذا القرار كان مطرطر بحال فيه كاين مجموعة تاع الأمور، ولكن هاد الأمور كيفاش تعامل مع المغرب وكيفاش تعاملت مع الجزائر. المغرب بطبيعة الحال نقول المغرب المالي جلالة الملك، لأنه جلالة الملك 10 سوايع باقين أعضاء مجلس الأمن. في مجلس الأمن مازال ما خرجوش الأمم المتحدة، وجده خطاب نهار 31 أكتوبر 2025 صدر القرار، ونهار 31 أكتوبر 2025 وجه جلالة الملك خطاب. هذا من الإبداع السياسي والذهاب السياسي لجلالة الملك. هذا الخطاب فيه رسالتين: رسالة واضحة توجهت للشعب أننا فرحانين بهذا القرار، ولكن رسالة أخرى موجهة لمجلس الأمن. اش تيقول فيها جلالة الملك مجلس الأمن؟ تيقول ليه بأن المغرب راه اعتبارا من 31/10/2025 راه شرع في تنفيذ القرار 27/97. تنفيذه عبر 3 واجهات: أولا تحييد الحكم الذاتي من طبيعة الحال من أجل صياغة واحد تصور جديد وإرساله إلى مجلس الأمن. ثانيا نداء أو مطالبة أو دعوات إخواننا الصحراويين الوحدة الجزائرية بتنتوف بأن يلتحقوا بالمغرب. من أجل ماذا؟ من أجل مجموعة من الأمور، على رأسها المشاركة في تحييد الحكم الذاتي. المسألة الثالثة واللي مهمة جدا هي دعوة جلالة الملك للرئيس تبون رئيس الجزائري بالحوار. ما معنى الحوار؟ معنى الحوار ليس الحوار حول الحكم الذاتي، بل الحوار حول استرجاع الصحراء المغربية الشرقية. وهنا فين كاين الخطورة ديال القرار 27/97، لأن البعثة الأمريكية صاغته بطريقة مركبة بناء على الفصلين السادس من الميثاق الذي يتحدث كما قال الأستاذ الغالي عن المساعي الحامدة، ثم الفصل السابع من الميثاق الذي يتحدث بطبيعة الحال من خلال المواد 39-47 على أنه في حالة تهديد السلم والأمن الدولي في منطقة من المناطق يخول مجلس الأمن صلاحية استعمال هذه المواد، أي استعمال القوة. فالمغرب تيقول لمجلس الأمن أنا هاني نفذت مقتضيات القرار. الجزائر لم تنفذ هاد المقتضيات من دروكا حتى شهر 6. الممثل الشخصي ديال الأمم المتحدة غادي يقدم تقرير لمجلس الأمن. اش غادي يقول فيه؟ غادي يقول فيه من خلال هادشي اللي واقع دروك بأن المغرب قدم مجموعة تاع الاقتراحات والجزائر لم تقدم أي اقتراح. مفهوم؟ شنو غادي يوقع؟ بطبيعة الحال الاحتمالات اللي غادي يوقع، وهو كما قامت الولايات المتحدة الأمريكية بصياغة القرار 27/97 ستقوم بصياغة قرار جديد وتضغط من أجل التصويت عليه يخول مجلس الأمن استعمال القوة لإجبار الجزائر على استرجاع الصحراء الشرقية للمغرب. قد يبقى أخيرة، وهي
الحكم الذاتي تما كيف ما غادي يخرج هذا الحكم الذاتي، كيف ما غادي يتصرف، حيت حنا اصلا الجوله القديمه راه كاين عندها حكم ذاتي. ممكن مجلس جهوي ولا مجلس الحكومه الجهويه، ممكن المجلس الجماعي رئيس اللجنه الجماعي يولي هو رئيس مثلا المجلس الجهوي للحكومه الجهويه، ممكن كاين مجموعه تاع الاقتراحات، ولكن اللي اهم راه هذا الحكم الذاتي غادي يبقى فارغ من المحتوى تاعو. الا ما كانت واحد المساله مهمه جدا وكان دائما تركز على جهه المال، اشنو هو التسجيل في الانتخابات والتصويت بكثافه في الانتخابات. وعندنا 40 مليون مغرب، والانتخابات تلقاو واحد ناجح في الدائره تاعته ب 1400 صوت. شنو هو المسألة؟ الحكم الذاتي، الحكم الذاتي بعدا ماشي ليست فكره جديده ولكنها قديمه جدا. فهم الحكم الذاتي، الحكم الذاتي اذا بغينا نرجعوا للتراث الديني السامي العربي العبري المشترك، تلقاو في سفر الملوك الاصحاح 14 الاعداد 1 ل7 ان مملكه سليمان عليه السلام كانت تدبر ترابيا بطريقه الحكم الذاتي في 12 جهه. شكل المغرب تمام. تلقاو في سورة الشورى الآية 32 وأمرهم شورى بينهم، بمعنى غادي يقعدوا كي قاعدين دابا الأحزاب اللي طلب منهم جلالة الملك باش يقدموا اقتراحات تاعتهم في الحكم الذاتي، وتنبداو تنختاروا بطبيعة الحال ذوي الاختصاص اشنو الحكم اللي غادي لهذا المنطقة. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. شكرا جزيلا للدكتور الجليل الكريم جلال على هذه المداخلة القيمة. أعلم يعني جيدا أن 15 دقيقة غير كافية، ولكن وجود الطباع